بسم الله. قاعد قشط نشخينكو خو هاي خدامن اسن قشط نشخينكو اقاوم هذكا لو كريب ماروكان. هاي ندير لو سال الملح لو سال ندير الماء لو نخينكو كي فنجان السميد فنجان السميد امبول دو سمول الزلافه نتاع السميد وغادي ندير عليها الفارينه الفورس ابري جو مي لا فارين جي كوماسي ان غوميو كوماسي غاد غرامو سامح معايا يسمع باسكو غادي ندو كارينو لفرنسا خصناش نتشنو سمحوا لي خوتي نهضر شويه فرنسيه وشويه بالعربيه شويه بالريفيه. دابا غادي ندير البغريد ما غاديش ندوزها في مونيناكس هاد الخنقويه وتسعدو حتى دكينات لي ماشينا كي غير فنجان السميد فنجان السميد هذاك ديجا راني سعيده فوالا فنجان السميد فنجان نوام 2 فنجان نوامان جوج زلايف نتاع الماء والزلافه نتاع السميد فورس والزلافه نتاع الماء وكوماسي نعجن فيه انا وشوري ولا كنت فيه ولا شتو قاسح شي حاجه غادي نزيد فيه نزيد الماء. دابا غادي نكوماسي نعجن هاد كوماسي تغرامو si vous voulez mettre dans moulinex mettez dans moulinex mais la farine de France et la farine de Maroc c'est pas pareil. farine نتاع فرنسا farine نتاع وتجي كيف الوغ الزلافه نتاع السميد والزلافه نتاع الفارينه ودرت عليها جوج زلايف نتاع الماء. غادي نزيد الزلافه نتاع الماء 3 نتاع الزلايف نتاع الماء والزلافه نتاع الفارينه الزلافه نتاع السميد 3 فنجان نوامان ذو فنجان السميد وفنجان الفارينه هاقت مرات ولا ندير شنت حنيزين سكنت مونيناكس. فوالا هي وكوماسي السمور خينقو بسم الله على طاعة الله ورسول الله. البغريد نتاعي راه طا هذا السيد مسكين ما عندوش سنان خذ كوماسي السمور البغريد أتزعج دغيس كامل يسمادن لما اخذت كامل يسمادن خذ قربين خذ كنديرها في الماء بارد
سيغنا قرا حما اتقا ما يسمادن ادقا خينجو قوس ديال الماشينه وتقا غا يخصوفوس البغريد نتاعي ما درتو لا في الماشينه لا والو درتو باليد هكا وخليتو ما صبط عليه ما والو دابا غادي نصبر عليه شويه نقص ليه شويه فوالا البغريد نتاعنا كوماسي كيتقل كوماسي يتنقو واش ندير الشنق سلام سيدي زريني هادي شرايلو عاش زيارة كان دور عينيك ما تشوفش بغري كان كلاني لقيت السيما بكلاش ما شو راه ما نجمو نديرو لهم والو راه دخلوا علينا قللو سرق الزيت هكا شفت اخويا البنات كيغوتوا هاكو مسرق الزيت انا قلت لك لا يقول قالك نديرو تما الشيفون علاش الشيفون اللي غادي ندير ومشي درت السيما ودرتها تما ياك هكا واش كنجيبهم ولا كنجيبهم؟ ما تخافش عليا ايوا شتي ولا قلتي راني مرا مراونس فاش درته ركبتي الباب ركبنا الباب البنات شدوا معايا ركبت البارح الباب لو كان غير فكرنا ما فكرناش صراحه لو كان درنا هذا الشيء حنايا عرفتي كانت شوف درتي الدواء بعدا كانت تما البومبه كامله ايوا واش غادي ندير غادي نركبهم دابا ان شاء الله هذا الولاد وركب شوف عرفتي ادريس كنت خدامه في الريستوران عند القاوري قلت لك المكانه تاع الماء هو ما كاينش واش غادي ندير مشيت قلعت هذيك الفيل السبات هذيك الخيط تاع السبات وكومنت نلوي نروح الخنشه جبت الخنشه تاع الفارينه وانا الفيل هكا هذاك الخيط كنت الخيط باش كنتو والله عامل يدي باليتراس لا ما نخافش عليك ما نخافش عليك ايوا قلت لها اش تقللو يا ربي بون غادي نكمل كل البغريد نتاعي ها البغريد نتاعي خوتي ها هو اللي ما معجون ما والو ايوا ها لا ندوشي انتم ما تعرفون من كيقول لا دريس دريس كتعرفوا من كيقول لا ندوشي الحرب لا ندوشين الحرب نتاع لا ندوشين الناس نتاع المغاربه كانوا مشاو يديروا الحرب وحد قد الحرب لا ندوشين طق وخلاو لهم المنظر ناقاش نتا يسمى خوات قبقا ما يسمى انا بديت كمل يا هاد النهار ولا ما كملتيش العسال معليش تعال نغرب وكمل واش سمعتيني ولا اما تسريدني سريد يوم نهار ما كانش وش
الذي لو شربتوا السبل ولا نديوه نغسلوه ونردوه ولا نديو شي وحده ردوا غسلوه ردوا لا هذا مزيان ما كان مزيان انا نسحب شريتيه لا كان مزيان ولا اش غنقول لك الدريس البيرة على ما يزازيك هاكاش انت يسمى الخرينقو السيفون نمشي نخدم شحال الميغان هتخش كي غيدوب شعر انا ساعات ويقيم شيء هتخش كي ما غادو خدين الجلجان سور غير هتخساوها مسكين والله